الرحمن الرحيم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. المهم في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نبداو بواحد ليكزامان ديال فيس تبني من اللعب بالنسبه للميكانيك دو بوان 2020 2021. فيه ثلاثه ديال التمارين. اليوم غنشوفوا جوج ديال التمارين، والتمرين الثالث يمكن ما نخدموش في السبوره، نخدموه في الورقه حيت خصني كل مره نوريك الشكل صافي. فيه داك لي لوا دو كومبوزيسيون ديال الفيتيس والاكسيليراسيون، يعني شونجمون دو ريفيرونسيال. يعني كل مره خصني نوريك الشكل باش نوريك فين الزاويه، ها فين كذا، شنو كيوقع. يعني هنا ما يمكنش صافي. اذا التمرين الاول غادي نحلوهم هنا، وبالنسبه للتمرين الثالث غادي نخليوها الحصه مقبله ان شاء الله. اذا بالنسبه للتمرين الاول قال لك بارابور او روبير اي جي كا اورتونورميديريك، سوا عطاونا واحد جوج ديال لي فيكتور. عطاونا هذا بالنسبه للاكزرسيس 1 حيت هما دابا غنشوفوا جوج الثالث الحصه المقبله. عطاونا اي، راه تلقاو هذا التمرين هذا في صندوق الوصف مع التمارين الميكانيك دو بوان اللي حلينا. اي هو 0 3 1، وعطاونا باللي في اي في باللي هو 0 1 2. صافي مزيان. هادو لي فيكتور اللي عطاونا في السؤال الاول. قال لك كالكولي البرودوي سكالير ما بين يو في ولونغل اللي كاينه ما بين يو في. اذا السؤال الاول غادي نحسبوا البرودوي سكالير ما بين يو في اي لونغل، الزاويه سموها هما غو تما ياك، اللي هي الزاويه ما بين يو و في. نبداو بالبرودوي سكالير. بالنسبه للبرودوي سكالير ديال يو في ساهل. اش كيساوي لينا؟ هاد العنصر الاول اللي كاينه في اي، يعني اللي مضروب في اي غنضربو في العنصر الثاني اللي كاينه في في اللي مضروب في اي. يعني 0 في 0 شحال هو 0 او كاري، زائد 3 في 1 شحال هي 3، زائد 1 في 2 شحال هي 2. 0 او كاري 0. اذا بالنسبه للبرودوي سكالير ما بين يو في اش كيساوي ليا؟ 3 زائد 2 اللي هي 5. هذا هو البرودوي سكالير. هذا بطريقه تحليليه، يعني ضربنا اكس ديالت يو في اكس ديالت ايكغيك، ايكغيك ديالت يو في ايكغيك ديالت في، زد ديالت يو في زد ديالت في. كاينه الطريقه ديال البرودوي سكالير كيفاش كيتحسب البرودوي سكالير بالطريقه الهندسيه. البرودوي سكالير ديالت يو في ما هو الا المنظم ديالت اي في المنظم ديالت في الكوسينوس ديال الزاويه ما بين يو في، هو راه سماه هنا غو، من هنا غنجبد غو. اذا هنايا الكوسينوس ديالت هاد غو شنو غادي تقول لي؟ راه ما هي الا البرودوي سكالير ما بين يو و في اللي حسبناه هو 5 على الموديل دو اي في الموديل دو في. مزيان. بالنسبه للاله الحاسبه غادي نحتاجها. فين هي؟ خصني نجبدها قبل ولكن ماشي مشكل. حيت غادي نحتاجو بالنسبه للكوسينوس موانزه ضروري غادي نحتاجو الاله الحاسبه. اذا بالنسبه لهنا قلنا الكوسينوس ديال تغوليه الزاويه ما بين يو في هي البرودوي سكالير ديال يو في على الموديل دو اي في الموديل دو في. نحسبوا الموديل دو اي حيت ما عندناش شنو هو الجذر ديال 0 او كاري زائد 3 او كاري زائد 1 او كاري. ما نتعطلوش في هذا الشيء. علاش؟ حيت هذا الشيء شناه من قبل صافي، شناه وشناه مزيان. اذا بالنسبه لاي موديل دو اي 0 او كاري 0، 3 او كاري 9، 9 زائد 1 شحال هي 10. اذا هي جذر 10. وبالنسبه للموديل دو في شنو هو الجذر ديال اش؟ ديال 0 او كاري زائد 1 او كاري زائد 2 او كاري. 2 او كاري 4 زائد 1 هي 5 زائد 0 راه هي 5، يعني هي جذر 5 صافي. هذه بالنسبه للموديل دو في. اذا بالنسبه للكوسينوس ديال الزاويه غو شنو هي؟ البرودوي سكالير دو يو في اللي هو 5 مقسوم على اش؟ على الموديل دو اي في الموديل دو في، يعني جذر 5 جذر 10. يعني هذه شحال كتساوي ليا؟ جذر 5 في جذر 10 راه هي جذر 50، يعني 5 على جذر 50. اذا بالنسبه للكوسينوس ديال غو راه هي 5 على جذر 50. اذا لا بغينا غو راه ما هي غتكون الا الارك كوسينوس ديال اش؟ ديال 5 على جذر 50. يعني دخلنا الفونكسيون ريسيبروك، الداله العكسيه. بالنسبه للارك ديال 5 على جذر 50 غتجي الاله الحاسبه غتكي على شيفت، غتكي على الكوسينوس. هادشي راه انت عارفو ولكن اللي ما عارفوش وصافي. غتكي على شيفت، غتكتب داك العدد اللي عندك 5 على جذر 50 ويخرج لك النتيجه. هنا تخرج لينا بالدوغري صافي، خرجت هي 45.
صافي. اذا خرجات هي 45 درجه. صافي. اذا بالنسبه لغو خرجات هي 45 درجه، يعني هي بي على 4 الا حسبناها بالراديان. غادي نحسبوها بالراديان. هي عطينا بي على 4، اذا بالراديان هي بي على 4. غو راه هي بي على 4. اذا هذه هي الزاويه اللي كاينه ما بين يو في. اذا هذا بالنسبه للسؤال الاول. السؤال الثاني فين هي الالف؟ فين هي نفسها؟ السؤال الثاني عطاونا قال لك كالكولي لي كومبوزون ديال واحد الفيكتور. هاد الفيكتور سماه دبليو. صافي. قال لك كالكولي. السؤال الثاني كالكولي لو كومبوزون ديال الفيكتور دبليو اللي هو شنو؟ اللي هو البرودوي فيكتوريال ديال يو مع في. اذا بالنسبه للبرودوي فيكتوريال ديال يو مع في قلنا كيفاش كنديرو نحسبوه. البرودوي فيكتوريال ديال يو مع في اللي سماه دبليو شنو كدير؟ كتفتح هنا واحد ديتيرمينون كتكتب اي جي كا. صافي. كتجي من هنا يعني شكون اللي عندك الفيكتور الاول هو اي، غتكتب داك المعاملات ديالو هنا 0 3 1 0 3 1. شكون الفيكتور الثاني؟ يعني عندك اي فيكتوريال في. شنو هو الفيكتور الثاني؟ هو في. غتكتب لي كومبوزون ديالو هنا اللي هما 0 1 2. مزيان. اذا هنايا هادشي اش كيساوي؟ هو اي فاش في الديتيرمينون ديالاش. يعني انت كتبتي اي غتنسى السطر اللي فيه اي والعمود اللي فيه اي. غتبقى عندك 3 1 1 2 3 1 1 2. وهنا يعني هنا كتجي دير بلوس موان بلوس. صافي. باش تحسب ديتيرمينون. جي شنو فوق منها؟ موان. ها هي موان جي في واحد ديتيرمينون. شنو هي الديتيرمينون؟ كتجي العمود اللي فيه جي كتغطيه والسطر اللي فيه جي كتغطيه. كتبقى 0 1 0 2 0 1 0 2. وهنا كا شنو كاينه فوق كا؟ كاينه بلوس، يعني بلوس كا في واحد ديتيرمينون. كتجي العمود اللي فيه كا كتغطيه والسطر اللي فيه كا كتغطيه. اش كتبقى لك ملي كتغطي العمود والسطر؟ كتبقى 0 3 0 1 0 3 0 1. صافي. مزيان. اذا هادشي اللي كيبقى. اذا بالنسبه لهنا دبليو اش غادي يساوي لينا؟ هاد ديتيرمينون 3 1 1 2 شنو هي؟ هي 3 في 2 اللي هي 6 ناقص 1 في 1 اللي هي 1 مضروبه في اي. وهنا ناقص جي يعني ناقص هاد ديتيرمينون اللي هي 0 1 0 2 يعني 0 في 2 ناقص يعني 0 في 2 اللي هي 0 ناقص 0 في 1 اللي شحال هي 0 مضروبه في اش؟ جي. صافي. وهنا زائد كا. حسبوا الديتيرمينون بعدا. زائد كا شنو عندنا؟ عندنا 0 في 1 اللي هي 0 ناقص 0 في 3 اللي هي 0. هادشي في كا. اللي ما فهمش هادشي اللي بسيط يرجع غير لغابي الماتيماتيك، درت فيه فيديو واحد و6 ديال التمارين تفهم كلشي. اذا بالنسبه لهنا 0 مع 0 يعني هذه مشات ل 0 0 مع 0 يعني هذه مشات ل 0 هذه مع هذه 0. اذا هنا شنو بقات؟ 6 ناقص 5 يعني دبليو شحال كيساوي ليا 6 ناقص 5 6 ناقص 1 هي 5 اي. اذا شنو هو داك دبليو لي كومبوزون ديالو الا بغينا نكتبوه بحال هاد لي فيكتور اللي عطاونا هنا يعني 0 3 1. هنا شحال نكتبو؟ اللي مضروب في اي عندنا 5 اللي مضروب في جي 0 اللي مضروب في كا 0. هادو هما لي كومبوزون ديال هاد دبليو يعني البرودوي فيكتوريال. عطنا اخر حاجه السؤال الثالث قال لك كالكولي لو برودوي ميكس يو في دبليو. غادي نمسح هنا دبليو نخليها شنو عطاتني دبليو هي 5 دبليو كتساوي لينا 5 اي. لا ممكن نكتبها بحال هكا ما كاين حتى شي اشكال. السؤال الثالث غادي نحسبوا البرودوي فيكتوريال. وما تنساش في السؤال الثاني باللي يو دبليو راه ما هي الا يو فيكتوريال في. صافي. السؤال الثالث شنو قال لنا؟ قال لك كالكولي لو برودوي ميكس يو في دبليو. قال لك كي ريبريزونتي برودوي داك البرودوي ميكس سو برودوي ميكس. اذا بالنسبه لنا السؤال الثالث غادي نحسبوا هذا البرودوي ميكس اللي هو البرودوي ميكس ديال يو و في و دبليو. غنشد واحد الفيكتور في هادو نشد اللي بغيت. مثلا انا غنشد دبليو. علاش؟ باش ندير دبليو حيت البرودوي ميكس هو واحد الفيكتور. هنا سكالير شنو البرودوي فيكتوريال ديال داك جوج ديال لي فيكتور. هنا اي فيكتوريال في. صافي.
بالنسبه ل يو فيكتوريال في شنو هو يو فيكتوريال في راه ما هو الا دبليو. اذا هنايا بالنسبه للبرودوي ميكس ديال يو في و دبليو راه ما كيساوي لي الا شنو دبليو. وهنا البرودوي سكالير ديالاش سكالير دبليو اللي هو شنو اللي هو دبليو او كاري واللي هو غير دبليو او كاري. صافي المنظم ديال دبليو او كاري. دبليو شنو هي 5 اي. اذا المنظم ديال دبليو راه هي 5 صافي حيت راه كاينه غير اي. هو القابسات. اذا المنظم ديال دبليو راه هي 5 صافي. يعني المنظم دبليو 5 5 او كاري شحال هي 25. اذا بالنسبه ل اي في دبليو شحال كتساوي لينا راه هي 25 صافي. حيت المنظم ديال دبليو هو 5 5 او كاري راه هي 25. ريبريزونطاسيون يعني ان البرودوي mixte des trois vecteurs U, V et W est un scalaire. Le I scalaire هو عبارة عن عدد صافي. البرودوي ميكس ديال ثلاثة ديال لي فيكتور هو عبارة عن عدد حيت قال لك que représenter ce produit mixte صافي. دابا هنا غادي ندوزو لاش غادي ندوزو للسؤال الثاني ولا التمرين الثاني كاع ندوزو للتمرين الثاني. بان التمرين ما خصكش تضيع فيه بزاف د الوقت حيت راه التمرين الثالث هو اللي فيه شويه ديال الوقت. اذا بالنسبه للسؤال الثاني قال لك لي كوردوني اكس y dont particules dont un repère orthonormé x ou y sont donnés en fonction de temps par. يعني التمرين الثاني عطاونا x y دوت t. x دوت t عطاوه لينا باللي هو 2 t زائد 1 اي y دوت t عطاوه لينا باللي هو 4 t عامل t ناقص 1 صافي. إذا هادي x دوت t و y دوت t. السؤال الأول قال لك déterminer l'équation de la trajectoire de la particule. l'équation de la trajectoire. إذا السؤال الأول غادي نجبدو y دو x يعني y en fonction de x. يعني y كتساوي لنا y دو x ولا y كتساوي لنا f دو x كما بغينا نكتبو هادشي. يعني نجبدو y en fonction de x. هذيك شنو هي؟ هذيك هي l'équation de la trajectoire. غادي نبدا من اكس. شوف اكس يمكن لك تجبد تي عادي. شنو عندنا اكس كيساوي لينا 2 تي زائد 1. من هنا الا بغيت تي شحال ندير؟ واحد عنديه الطرف الثانيه تولي اكس ناقص 1 غتولي لك 2 تي كتساوي اكس ناقص 1 وهنا غتقسم على 2 حيت هنا 2 تي كتساوي اكس ناقص 1. اذا تي راه هي 1 على 2 اكس ناقص 1. هذه بالنسبه للتي. غنجي نعوض تي فاش في إيكغيك. هادي غنعوضها في إيكغيك. إذا بالنسبة لإيكغيك منكتبش إيكغيك دو تي. علاش؟ حيت غتولي إيكغيك دو إكس حيت تي غنعوضها بدلالة إكس. إيكغيك نزيد نبسطها هنا 4 تي في تي هي 4 تي أو كاري ناقص 1 في 4 تي هي ناقص 4 تي. صافي مزيان. إذا بالنسبة ليا هنا 4 ها هي فاش في تي أو كاري. تي على 4 أو كاري. هادي 4 أو كاري هانتي تي أو كاري. هادي ترفع او كاري. 1 على 2 او كاري هي 1 على 4 حيت 1 او كاري هو 1 و2 او كاري هي 4. هنا في اكس ناقص 1 او كاري. شنو هي اكس ناقص 1 او كاري؟ راه المتطابقه هامه هي اكس او كاري ناقص 2 اكس زائد 1. هذه هي اكس ناقص 1 او كاري. اذا هنا 4 مضروبه في تي او كاري. شنو هي تي او كاري؟ هي 1 على 4 عامل اش اكس كاري ناقص 2 اكس زائد 1. مزيان. وتما ناقص 4 تي يعني ناقص 4 في تي. شنو هي تي؟ هي 1 على 2 عامل اكس ناقص 1. اذا بالنسبه لهنا ايكغيك شاتولي كتساوي لي هنا 4 مع 4 مشات بقات غير اكس او كاري ناقص 2 اكس زائد 1. هنا 4 مع 2 مشات بقات غير ناقص 2 مضروبه في اكس. ناقص 2 في اكس هي ناقص 2 اكس ناقص 2 في ناقص 1 راه هي زائد 2. اذا هنايا لاحظ معايا ناقص 2 اكس ناقص 2 اكس يعني ايكغيك ليكواسيون دو لا تراجيكتوار شنو هي؟ هنا عندي اكس او كاري ها هي ناقص 2 اكس ناقص 2 اكس هي ناقص 4 اكس و1 زائد 2 راه هي 3. اذا بالنسبه ليكواسيون دو تراجيكتوار راه هي هذه. الا قال لك لا ناتور دو لا تراجيكتوار يعني داك تراجيكتوار كي داير تقول له عباره عن واحد
البارابول صافي، يعني عباره عن واحد الشلجم صافي، عباره عن واحد الشلجم. حنا شفنا يعني هاد ليكواسيون خرجت لينا قبل في شي تمرين واقيلا الاول في السينماتيك، درنا بزاف التمارين، ما عقلتش علاش من تمرين حطيت بالضبط، ولكن درنا بزاف. المهم كان طلب منا حتى لا ناتور في داك التمرين باقي عاقل عليه. دابا اجي نشوفوا السؤال الثاني اللي قالك ديتيرميني لي كومبوزون دو فيكتور فيتيس اي دو فيكتور اكسيليراسيون. مزيان نمسحوا هادشي نجبدوا لي كومبوزون دو فيكتور فيتيس اي فيكتور اكسيليراسيون. اذا هنايا بالنسبه للسؤال الثاني نجبدوا في دو ام دو ار اي ا دو ام دو ار اللي هي لاكسيليراسيون. بالنسبه لفي دو ام دو ار راه ما هي الا دي ديال او ام، يعني سور دي تي بارابور ا ار. شنو هي دي او ام؟ راه هي اكس فوا اي بلس ايكغيك فوا جي، يعني ما هي الا دي سور دي تي ديال اش؟ ديال اكس فوا اي بلس ايكغيك فوا جي بارابور ا ار. بالنسبه لاي و جي راه هما في ار، يعني فيكس بالنسبه ليه، يعني بالنسبه لفي دو ام دو ار راه ما تكون الا الشقاق د اكس اللي هي اكس بوان فوا اي بلس الشقاق د ايكغيك اللي هي ايكغيك بوان فوا جي. الشقاق د جي و اي راه زيرو حيت راه فيكس بالنسبه لهاد الغوبير ار حيت كينتميو ليه. هنا اكس بوان ايكغيك بوان خصنا نحسبوها. اكس شنو هي؟ اكس راه هي جوج تي زائد واحد، يعني ديدو اكس سور دي تي بارابور ار اللي هي اكس بوان، شحال تكون؟ الشقاق د جوج تي هي جوج و الشقاق د واحد زيرو، اذا اكس بوان هي جوج. بالنسبه لايكغيك شنو هي ايكغيك؟ راه هي 4 تي او كاري ناقص 4 تي، يعني بالنسبه لايكغيك بوان اللي هي دي ديال ايكغيك سور دي تي شنو هي؟ الاشتقاق د 4 تي او كاري 4 كونستون، الاشتقاق تي او كاري هي جوج تي، جوج في 4 8، يعني هنا 8 تي. هنا الاشتقاق د ناقص 4 تي راه هي ناقص 4، اذا هذه بالنسبه لايكغيك بوان. اذا بالنسبه لفي دو ام دون ار، في دو ام دون ار اش كتساوي ليا؟ بالنسبه لاكس بوان شنو هي؟ هي جوج، جوج مضروبه في اي. وبالنسبه لايكغيك بوان راه ما هي الا شنو؟ 8 تي ناقص 4 زائد هنا 8 تي ناقص 4 ممكن تعمل بواحد 4، هي عملتي ب 4 تبقى لك هنا جوج تي وهنا ناقص واحد مضروبه فاش؟ في الجي. صافي غير هنا عملتها انت عمل ب 4 غادي تبقى لك الا عملتي ب 4، هنا عملتي ب 4 بقات جوج تي، هنا عملتي ب 4 بقات موانزه، راه هي اللي حطيت هنا. اذا بالنسبه ليكسبريسيون ديال الفيتيس راه هي هادي. لي كومبوزون ديال الفيتيس شنو هما؟ لي كومبوزون ديال الفيتيس راه هما جوج و4 عامل جوج تي ناقص واحد. انا غادي نخليهم عندي، وانا هاد الورقه ما عرفتهاش مالا معايا اليوم هاكا طيح. هنا غادي نحاول نكتب هاد اكس بوان غادي نخليهم عندي، اكس بوان ما هي الا جوج و ايغريك بوان راه ما هي الا 8 تي ناقص 4. صافي مزيان. اذا بالنسبه للفيكتور فيتيس ها هو خرجناه، غادي نمشيو نجبدو الفيكتور اكسيليراسيون. تذكر معايا بلي الفيكتور فيتيس هو اكس بوان فوا اي بلس ايغريك بوان فوا جي. مزيان. اذا هنايا حنا جبنا الفيكتور فيتيس، نشوفو الفيكتور اكسيليراسيون. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار، ا دو ام دون ار ما هي الا شنو؟ ما هي الا دي د في دو ام دون ار سور تي تي وهنا بارابور ار. ياك قلنا بلي اي و جي راه هما فيكس بالنسبه لهاد الغوبير هذا، يعني ما هي الا اكس دو بوان فوا اي بلس ايكغيك دو بوان فوا جي. هادي هي لاكسيليراسيون. نحسبو اكس دو بوان، عندنا اكس دو بوان شنو هي اكس بوان؟ اكس بوان هي جوج، اذا اكس دو بوان هي الشقاق ديال جوج شحال هو؟ هو زيرو. عندنا ايكغيك بوان شنو هو ايكغيك بوان؟ عندنا هو 8 تي ناقص 4. اذا الا بغيت ايكغيك دو بوان يعني الشقاق ديال ايكغيك بوان، الشقاق 8 تي هو 8، الشقاق ناقص 4 هو 0، اذا ها اكس بوان ها ايكغيك بوان. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار اش كتساوي ليا؟ اكس دو بوان هي 0، 0 في اي مشات، وهنا ايكغيك دو بوان هي 8، 8 في الجي. اذا بالنسبه ليكسبريسيون ديال لاكسيليراسيون هي هذه. هنا ممكن نكتب حتى اكس دو بوان ايكغيك دو بوان
ما عرف نحتاجو من بعد اكس دو بوان. شحال كتساوي ليا اكس دو بوان؟ هي 0. وبالنسبه ل y دو بوان راه هي 8. صافي. هنا الا بغيت الفيتيس والاكسيليراسيون غنجبدهم غير من هنا. صافي مزيان. اذا هنايا غادي نمسح حيت جبدت لي زيكس يعني لي كومبوزون ديال الفيتيس والاكسيليراسيون راه جبدناهم. فين هو الورقه؟ ها هي. دابا ندوزو للسؤال الثالث. بالنسبه للسؤال الثالث قال لك ديتيرميني لي كومبوزون tangentiel et normal de l'accélération et déduire le rayon de courbure de la trajectoire en fonction de temps. إذا غادي نجبدو داك لاكسيليراسيون نورمال ولاكسيليراسيون طونجونسيال انطلاقا من العلاقات اللي كنعرفو بالنسبه للغوبير دو فريني. حيت بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال ولاكسيليراسيون نورمال كنسمعوهم يعني فاين في الغوبير ديال فريني. إذا هنايا السؤال الثالث والاخير في هذه الحصه غادي نجبدو لاكسيليراسيون نورمال يعني غير الموديل ديالو. صافي. حيت هو قال لك شنو ديتيرميني لي كومبوزون يعني غير لاكسيليراسيون نورمال غير الموديل ولاكسيليراسيون طونجونسيال. حنا شنو كنعرفو بلي لاكسيليراسيون هي لاكسيليراسيون نورمال في الفيكتور نورمال بلس لاكسيليراسيون طونجونسيال في الفيكتور طونجونسيال. اذا لا بغينا الموديل هنا راه يعني راه فيكتور. هنا لا بغينا الموديل ديالها تكون هي الغاسين ديالها ديال لاكسيليراسيون نورمال او كاري بلس لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. شنو هادشي من قبل؟ هادي غنخليها عندي. يعني الموديل ديال لاكسيليراسيون شنو هو؟ ممكن نكتبها حتى ا ولا نكتبها هكا كيف. هنا هي الغاسين يعني نخدم في الامتحان نخدم برمز واحد. هنا هي لاكسيليراسيون نورمال او كاري بلس لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. صافي. اذا هذه هي الموديل ديال لاكسيليراسيون. اذا دابا هنا شنو؟ دابا هنا نمشي نجبد وحده فيهم مثلا. نمشي نجبد طونجونسيال كنعرف ليكسبرسيون ديالها. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال شنو هي لاكسيليراسيون طونجونسيال؟ لاكسيليراسيون طونجونسيال غير الموديل شنو هو دي ديال في دو ام دون ار سور دي تي بارابور ا. هنا يمكن ار او كاري لا غير ار في دو ام دون ار غير ار. صافي. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال هي الديريفي ديال الموديل ديال الفيتيس. اذا خصني نحسب الموديل ديال الفيتيس. الفيتيس شنو كتخرج لينا قبيله؟ في دو ام دون ار راه هي اكس بوان فوا اي يعني جوج اي بلس y بوان فوا جي يعني 8 تي ناقص 4 فوا جي. الا بغينا الموديل ديالها اللي هي في دو ام دون ار اللي كاينه هنا اش غادي تكون كتساوي ليا هي الجار ديال داكشي اللي مضروب في اي او كاري يعني جوج او كاري اللي هو 4 زائد داكشي اللي مضروب في جي او كاري اللي هي 8 تي ناقص 4. شنو هي 8 تي ناقص 4؟ هنا راه ممكن قلنا نتعامل بواحد 4. ها هي. هنا تبقى ناقص 1 يعني في هذه او كاري زائد هذه او كاري 4 او كاري 16. وهنا جوج تي ناقص 1 او كاري. شنو هي جوج تي ناقص 1 او كاري؟ جوج تي او كاري هي 4 تي او كاري ياك ناقص جوج في جوج تي في 1 اللي هي ناقص 4 تي. وهنا زائد 1 او كاري اللي هو 1. صافي مزيان. اذا هذا هو الموديل ديال هاد الفيتيس يعني في دو ام دون ار ما تكون الا الغاسين ديال 4. هنا نشر 16 في 4 16 و 16 شحال هي 32 هي 64 يعني زائد 64 تي او كاري و16 في ناقص 4 هي ناقص 64 تي و16 في 1 راه هي 16. هنا بالنسبه لجوج تي ناقص 1 او كاري هي 4 تي او كاري جوج في جوج راه هي هذيك. صافي. وهنا زائد 16. هنا عندي 4 زائد 16 هي 20. ممكن نكتبها مره واحده 4 زائد 16 راه هي 20. هذه هي الموديل ديال الفيتيس. صافي. كنعرفوا باللي الغاسين ديال او بخيم ما هو الا شحال؟ ما هو الا كيهبط واحد جوج ياك. المهم على بويسونس ان. المهم حنا نخدموا به على بويسونس ان. اذا هنا في دو ام دون ار راه ما هي الا شنو هاد 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20 الجذر يعني أس 1 على 2. صافي. أس 1 على 2. إذا بالنسبة لهنا
نجبدو هاد لاكسيليراسيون نورمال دابا، يعني ندير الديريفي ديال هاد الموديل ديال الفيتيس باش نجبد لاكسيليراسيون نورمال. ولا لاكسيليراسيون طونجونسيال عفوا. اذا غندير الديريفي لهادي، الديريفي دهادي شنو هو؟ 1 على 2 كتهبط وكضربها في هادي في نفسها، يعني هادي نفسها يعني الجذر ديال هادشي، صافي. يعني في هادي في نفسها بلا جذر، يعني في هادي في نفسها ومن بعد كتنقص 1 من هنا، يعني ماشي في هادي في نفسها وانما في الديريفي ديالها. دير الديريفي ديال هادي، الديريفي د 64 تي او كاري، 2 كتهبط 64 في 2، 64 في 2 هي 128، ولكن متأكد 64 في 2 هي 128. إذا هنا 128 تي ناقص 64 تي، الديريفي ديالها شحال هي ناقص 64، هنا راه تي، صافي، حيت 64 تي او كاري الديريفي ديالها هي 64 في 2 في تي، 64 في 2 128 ومضروبة في تي. هنا ناقص 64 تي بريم شحال هي ناقص 64 و20 بخيم، يعني الاشتقاق د 20 راه هو 1 هو 0 مضروبة في اش؟ في هادي أس 1 على 2 وناقص 1، 1 على 2 ناقص 1 راه هي ناقص 1 على 2، يعني مضروبة في هادي أس ناقص 1 على 2، يعني هادي غتقسم على اش؟ على الجذر أس ناقص 1 على 2 غتهبط وغتولي أس 1 على 2 اللي هي الجذر، يعني هنا 64 تي أو كاري ناقص 64 تي وهنا زائد 20، صافي. إذا بالنسبة لاكسيليراسيون نورمال راه هي هادي، هاد 1 على 2 ممكن تدخل عليها هنايا، غيوقعو شي اختزالات حيت الأعداد اللي داخل راهما أعداد زوجية، يعني غيكون غيتقسمو على 2. بالنسبة لاكسيليراسيون طونجونسيال اش كتساوي ليا؟ هنا 1 على 2 في 128، 128 على 2 هي 64، حيت ضربنا 64 في 2 عطاتنا 128، إذا هنا 64 بالتي الفوق. بالنسبة ل 1 على 2 في 64 عطينا 32، 64 على 2 هي 32. غير تأكد بالآلة الحاسبة وين تكون في ليكزام. وهنا مقسومة على الجذر ديال اش؟ 64 تي أو كاري ناقص 64 تي زائد 20، صافي. إذا بالنسبة لاكسيليراسيون طونجونسيال حنا لقينا ليكسبرسيون ديالها، الموديل ديال لاكسيليراسيون طونجونسيال. لاكسيليراسيون نورمال اش كتساوي؟ لاكسيليراسيون نورمال كتساوي هي الموديل ديال الفيتيس او كاري مقسوم على ايش؟ على الغايون دو كوربير. غادي نستعملها تنبغي الغايون دو كوربير، يعني نمشي نخرج لاكسيليراسيون نورمال من شي حاجه ثانيه، حيت هو طالب مني حتى الغايون دو كوربير. لاكسيليراسيون نورمال مي غنمشي نجبدها من هادي، صافي. اذا غنبدا من هاديك وغنجبد لاكسيليراسيون نورمال. لاكسيليراسيون طونجونسيال هي هادي قايده عندك، غادي نجبدو دابا لاكسيليراسيون نورمال، يعني الموديل ديالها. حنا شنو كنعرفو بلي لاكسيليراسيون كتساوي ليا الغاسين ديال لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري بلس لاكسيليراسيون نورمال او كاري، ياك؟ اذا من هنا الا بغينا يعني نرفعو كلشي او كاري تولي لاكسيليراسيون او كاري كتساوي، هنا الجذر مع الاو كاري مشات بقات لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري بلس لاكسيليراسيون نورمال او كاري. يعني الا بغينا لاكسيليراسيون نورمال او كاري شنو غتكون؟ هي لاكسيليراسيون او كاري ناقص لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. كاينه ولا ما كايناش؟ يعني بالنسبه لاكسيليراسيون نورمال شتكون؟ هي الجذر، هنايا لاكسيليراسيون يعني الموديل كيكون موجب، يعني نديو الحل الموجب حيت هنا زائد ولا ناقص الجذر، حنا ندير غير زائد حيت هي الموديل ديالها موجب. لاكسيليراسيون او كاري ناقص لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري، مزيان. اذا دابا هنايا خصني هادي بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال هي، ولكن لاكسيليراسيون ما عرفاش شنو هي. كندير نجبد لاكسيليراسيون، الموديل ديال لاكسيليراسيون الكلي هو الجذر، فايت انا حاسب لاكسيليراسيون في السؤال السابق هي الجذر ديال اكس سكون او كاري 0 او كاري زائد ايكغيك سكون، يعني الاشتقاق الثاني ديال ايكغيك او كاري، يعني هنا 8 او كاري، حيت 0 او كاري زائد 8 او كاري هي او كاري. 8 موجب، يعني لا فالور ابسوليت 8 راه هي 8. اذا بالنسبه للموديل ديال لاكسيليراسيون شحال هي 8. اذا حنا عارفين شحال كيساوي. اذا دابا غادي نمسح من هنا غير باش نبدا من الاول، نكتب غير العلاقه اللي توصلنا ليها وغادي نخدم بها. لاكسيليراسيون نورمال اش كيساوي ليا؟ هي الغاسين لاكسيليراسيون او كاري، يعني 8 او كاري 64 ناقص لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري، هذه كلها ترفع او كاري، يعني البسط او كاري 64 تي ناقص 32 او كاري
على المقام او كاري. شنو هو المقام او كاري؟ يعني الجذر مع الاو كاري يمشي يبقى غير 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20. صافي، هذه كامله داخل الجذر. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون نورمال شنو هي؟ هنا غادي يوقع يعني النصر. انت لاحظ معايا 64 تي او كاري في 64، يعني هنا الجذر باش موحد المقامات. 64 تي او كاري في 64، بالنسبه ل 64 في 64 خصنا نحسبوها. 64 في 64 راه هي 4096. اذا هنايا عندي 4096 مضروبه في تي او كاري، وهنا 64 في 64 يعني ناقص 64 تي في 64 يعني ناقص 4096 تي. و 64 في 20 شحال هي؟ 64 في 20 كتعطينا 1280، يعني زائد 1280 ناقص هادشي او كاري، ناقص هادشي هذا او كاري، يعني 64 تي او كاري. شنو هي 64 او كاري؟ هي 64 في 64 اللي هي 4096. هنا تي او كاري، هنا عاوتاني ناقص جوج. غنمسح هادشي اللي هنا، المساحة يعني متطابقة هامة، ناقص جوج. ناقص جوج مضروبة في اش؟ في 64 في 32. جوج في 64 في 32 هي 64 في 64 يعني 4096، يعني ناقص 4096 تي. ناقص 4096 تي زيد، وهنا زائد 32 او كاري. بالنسبة ل 32 او كاري هي 1024، يعني زائد 1024. هادشي مقسوم على اش؟ على هاد 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20. صافي. ايوا لاحظ معايا هنا الفوق كاين اختزالات. هاد 4096 تي او كاري هنا راه ناقص 4096 تي او كاري، عاد دخل هاد ناقص، يعني هادي مع هادي مشات. هنا عندي ناقص 4096 تي، وهنا عندي ناقص مع ناقص تولي زائد 4096 تي. هادي مع هادي مشات، بقى لي نحسب غير 1280 ناقص، حيت انا مع ناقص 1024. 1280 ناقص 1024 اش كيساوي لي؟ هذا هو 256. اذا هنايا الفوق عندي 256 ها هي. اذا هنايا الموديل ديال لاكسيليراسيون نورمال شنو هي؟ الفوق غادي تبقى لي هنا الجذر ديال اش؟ ديال 256 الفوق على داك 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20. ولا كان التمرين المدروس مزيان غنحسب الغاسين ديال 256 غيكون مربع كامل، يعني الجذر ديال 256 غيكون كيعطينا شي حاجه، يعني غيعطينا 16. صافي، راه عطانا 16. التمرين المدروس هو هذاك. هنا صافي، هنا غتخرج فواحد العدد غيعطيك قيمه مضبوطه، يعني الجذر ديالو قيمه مضبوطه تحت 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20. اذا لاكسيليراسيون نورمال ها هي. لقينا قبيله لاكسيليراسيون طونجونسيال، دابا لقينا لاكسيليراسيون نورمال، راه هي 16 مقسومه على الجذر ديال 64 تي او كاري ناقص 64 تي هنا زائد 20. صافي، عرفت هنا زائد 20. صافي. اذا دابا حنا لقينا لاكسيليراسيون نورمال. بقى لينا اخر حاجه في السؤال 3 اللي هو الغايون دو كوربير. قال لك اون فونكسيون دو طون، نطبق عاوتاني على العلاقات باش نجبد الغايون دو كوربير. هنا خسرناها من حيدنا يعني ديك اكس بوان، ولكن انا نعاود نجبدها ماشي مشكل. المساحه كدير مشكل، ولكن ماشي مكاين حتى شي اشكال. بالنسبه للموديل ديال الفيتيس شنو هو؟ راه هو الجذر ديال اش؟ ديال هنا 4 يمكن 4 تي او كاري. المهم الجذر ديال اكس بوان او كاري، اكس بوان او كاري هو 2 او كاري يعني 4 زائد ايكغيك بوان او كاري. ايكغيك بوان شنو هو الاشتقاق ديالي؟ يعني 8 تي، 8 تي وهنا ناقص 4. راه حسبنا هادشي من قبل، راه دابا حيت مسحتو. هنا 8 تي ناقص 4 يمكن عيطينا هو هادشي اللي هنا، حيت 64 غادي يعطينا 20، 4 هي هذيك 20. صافي. اذا هو هذا الجذر. صافي، لقينا قبيله باللي الموديل ديال تبعي راه هو داكشي اللي لتحت،
يعني في راه هو الغاسين ديال هادشي اللي لتحت اللي هو 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20. هذا هو الموديل ديال الفيتاس كنا لقيناه من قبل ياك. دابا بغينا الغيون دو كوربير. شنو قلت لكم قبيله العلاقه اللي لقينا في لي كوردوني كورفيلين ولا روبير دو فريني بلي لاكسيليراسيون نورمال هي الفيتاس او كاري، يعني الموديل ديال الفيتاس او كاري علاش على الغيون دو كوربير. الا بغينا من هنا الغيون دو كوربير غيكون كيساوي ليا غيطلع هذا من هنا والاكسيليراسيون نورمال عصافي هي الفيتاس او كاري علاش على لاكسيليراسيون نورمال او كاري، ماشي او كاري ولكن هي لاكسيليراسيون نورمال عصافي. اذا لا بغينا الغيون دو كوربير اش غيساوي ليا شنو هي الفيتاس الموديل ديال الفيتاس هو يعني هذا او كاري يعني الجذر 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20 هادشي او كاري قسوم على اش على لاكسيليراسيون نورمال اللي هي هادي يعني 16 على الجذر ديال 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20 صافي. بالنسبه لهنايا هاد الاو كاري مع الجذر كيمشي كيبقى الغيون دو كوربير شنو هو كيساوي لينا الغيون دو كوربير. الغيون دو كوربير هنا الاو كاري مع الجذر كيمشي كيبقى لي هنايا 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20. هنا عندي ا على ب على سي، داك السي كيطلع يعني هادشي اللي هنا في المقام غيطلع يتضرب في داكشي اللي الفوق. هاد الجذر شنو هو؟ هو اس واحد على جوج يعني غيطلع هنا 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20 هادشي مالو اس واحد على جوج هادشي مقسوم على ياش على 16 اللي عندي لتحت صافي. هنا غادي نمسحو هادشي هذا باش نكملو باش نجبدو الغيون دو كوربير. اذا بالنسبه لهنا الغيون دو كوربير اش غيكون كيساوي ليا؟ لاحظ معايا عندي هنايا 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 21 اس واحد وهنا مضروبه في 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20 اس واحد على جوج يعني غنجمعو غير الاسس حيت الاساس نفسه واحد زائد واحد على جوج شحال هي 3 على جوج يعني هنا غتكون اس 3 على جوج صافي. غنجمعوهم في وحده يعني غتكون هي هاد 64 تي او كاري ناقص 64 تي زائد 20 اس اش اس 3 على جوج هادشي كامل على اش على 16. هذا ما هو الا شنو؟ هذا ما هو الا الغيون دو كوربير صافي. اذا الغيون دو كوربير اللي طلب مني في هذا السؤال رقم 3 هو خرجنا. اذا هكا سالينا التمرين الاول والثاني بالنسبه لهذا ليكزامان ديال فيستيب من 2020 2021 بالنسبه للميكانيك دو بوان. نشوفكم في حصه مقبله مع التتمه ديالو. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله نتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الحصه هذه.